السلام عليكم. اليوم غنديروا الجزء الثاني ديال الدرس ديال لي كابتور اللي كيدخل بيان سور في اطار ديال البروغرام ديال البروميير اني في تي اس اي لا ماتيير جي او اللي كنا شفنا في الفيديو السابق اولا في الجزء الاول ان لي كابتور كيتكون من الكور دي بروف ومن ترانسدكتور، وقلنا بان لي كابتور كيقدروا يتقسموا لي كابتور انالوجيك لوجيك نيميريك، وهاد لي كابتور انالوجيك كنقدروا نقسموهم لي كابتور باسيف et des capteurs actifs. Alors, maintenant on va passer aux caractéristiques d'un capteur. هاد les caractéristiques كيتقسموا لجوج، statique et dynamique. statique هما اللي فيهم بزاف، par contre les caractéristiques dynamiques ما كاينش بزاف. غنبداو مع اول كاركتيرستيك اللي هو l'étendue de mesure. شنو هو l'étendue de mesure؟ هو هذاك الكابتور ديالك، سيبوزون مثلا عندنا كابتور دو طومبيراتور، شحال هي اخر طومبيراتور يقدر يعبر وشحال هي اقصى طومبيراتور يقدر يعبر. بمعنى ان ليطوندو دو ميزور اش كيساوي؟ هو الميزور ماكس ناقص الميزور مين. رسمت هاد الجراف مثلا ديال واحد الكابتور دو طومبيراتور اللي كيعبر ليا طومبيراتور وكيحولها لطونسيون. لاحظت بان الكاركتيرستيك ديالو كتحبس ما بين 40 وناقص 10 سيليسيوس، يعني اقصى ما كيقدر يعبر هذا الكابتور هو 40 دوغري سيليسيوس، وادنى حاجه يقدر يعبرها هي ناقص 10 دوغري سيليسيوس. دونك لي طون دو ميزور شنو هو الماكس 40 ناقص موان 10، دونك لي طون دو ميزور كيساوي 50 دوغري سيليسيوس. دابا لا سونسيبيليتي، لا سونسيبيليتي هي العلاقه ما بين السورتي ديال الكابتور و لونطري. توجور غنبقاو مع هاد الكابتور دو طومبيراتور، عندنا الكابتور كيعبر لونطري ديالو طومبيراتور اي سورتي سي اون طونسيون. دونك شنو هي لا سونسيبيليتي؟ هي دلتا ديال سورتي سور دلتا ديال لونطري، يعني دي دو في سور دي تي. بمعنى اخر بحال غنجبدو البونت ديال هاد الكورب هذا، لا بونت ديال هاد الكورب. دونك هي 10 موان 0 حيت pour 40 عندي 10 pour moins 10 عندي 0 sur 40 moins 10، donc 10 sur 50 هي 0,2 فولت par سيليسيوس، يعني pour 1 فولت كتعطيني pour 1 degré سيليسيوس كتعطيني une tension de 0,2 فولت. غنشوفوا لا التروازيام كاركتيرستيك اللي هي الريزوليوشن. شنو هي الريزوليوشن دان كابتور؟ هي لا بلو بوتيت فارياسيون ميزورابل بار لو كابتور. بمعنى الا بقينا توجور مع الكابتور دو طومبيراتور، كاينين دي كابتور مثلا الا كانت عندي 2 ديال دوغري سيليسيوس وانتقلت ل 3 دوغري سيليسيوس كيحس بها، يعني كان مافيشي ليا 2 دوغري سيليسيوس غيافيشي ليا 3 دوغري سيليسيوس. كاينين دي كابتور اخرين اللي لا، واخا دابا لا مافيشي ليا 2 دوغري سيليسيوس واخا دوز 3 دوز 4 حتى دوز ل5 عادي افيشي ليا 5، عاد كيحس بديك الفارياسيون. واش فهمنا؟ يعني وكاين عاوتاني دي كابتور اللي من 2 كيحس الا تزادت دوغري، وكاين دي كابتور كيحس الا تزادت غير نص دوغري. دونك هذه هي لا ريزوليوشن، يعني يقدر واحد الكابتور يافيشي 2.5 مثلا دوغري. لينياريتي، لينياريتي كنقولوا بان كابتور لينيير سي هاد لا سونسيبيليتي كانت كونستانت. سي ما كانش كونستانت لو كابتور ني با لينيير. مثلا هنا العلاقه ما بين سيبوزون مثلا هنا لونطري ديالنا هي طومبيراتور والسورتي سي اون ريزيستانس. الا درنا لا سونسيبيليتي شنو هي الديريفي ديال السورتي سور ديريفي سور لونطري، غتعطيني ا ار 0 سي اون كونستانت. دونك لا سونسيبيليتي ايغال اون كونستانت، يعني الكابتور لينيير. هنا عندي ار دو تي ايغال ا اكسبونسيال بي سور تي، يعني لا ريلاسيون ما بين لا طومبيراتور اي لا ريزيستانس سي اون ريلاسيون اكسبونونسيال. لا سونسيبيليتي هنا اللي كتساوي ديد ار سور دي تي ماشي كونستانت، دونك هنا سي ان كابتور نون لينيير. غندوزو لي 3 ديرنيير كاركتيرستيك هما اللي هما الجوستيس والفيداليتي والبريسيزيون. الجوستيس كنقولوا واحد الكابتور جوست اللي في غالبيه لو طون كيعطيني واحد لا فالور قريبه لا فالور الحقيقيه. مثلا عندي بار اكزومبل
عندي لا طومبيراتور مثلا 25 دوغري، كيافيش ليا 26 24، دونك كيقرب لا فالور. كل ما كان كيقرب لا فالور اكزاكت كل ما كنقولوا جوست. كاين دي كابتور فيديل بمعنى انك في نفس لا طومبيراتور اشاك فوا كتعبر كيعطيك نفس الحاجه. مثلا انت كانت عندك الطومبيراتور الحقيقيه هي 25 وكان هو مثلا كيعطيك 27، راه ماشي جوست، ولكن اشاك فوا كتعبر كيعطيك غير 27، ديما 27 ديما 27، هذا فيديل يعني نفس لا فالور اللي كيعطيه هي اللي كيبقى يعطي ديما. وكابتور بريسي كيجمع ما بين لا جوستيس و لا فيديليتي، يعني كيعطيك واحد لا فالور جوست وفيديل. ناخدو هاد ليكزامبل. عندنا مثلا دابا في لا رياليتي كاينه 22 دوغري سيلسيوس. الكابتور الاول اش كيعطيني واحد لي فالور ما بين 20 و 23، يعني مره كيعطيني 20 مره كيعطيني 21 مره 23 مره 22. هذا كنقولو سي ان كابتور جوست لانه كيقرب لا فالور غيال. الكابتور 2 كيافيشي ليا 25 واخا هي راه 22، ولكن توجور ديما كيافيشي ليا 25، دونك هذا كنقولو بانه فيديل، وهذا كنقولو بانه جوست. والكابتور تروازيام كابتور اش كيانديكي ليا ديما 22، يعني ديما بما انه يعني انه فيديل، و 22 يعني جوست اي فيديل اش كتعني انه بريسي. الوغ دابا غادي ندوزو لا كاركتيرستيك ديناميك من بعد ما شفنا لا كاركتيرستيك ستاتيك. لا كاركتيرستيك ديناميك غندويو على حاجه وحده اللي هو الرابيديتي او لا لو طون دو ريبونس. نورمالمون كيكونوا عندنا باغ اكزومبل دو كابتور، امتى غنقولوا مثلا واحد الكابتور رابيد كو ان اوتر، هو ملي كيعطيني الريزولتا رابيدمون ولا في واحد لو طون كور. بحال مثلا هنايا خدينا كابتور 1 اللي بالروج اي كابتور 2 اللي بالفير. هاد الكابتور 1 كيعطينا واحد لو طون دو ريبونس قل من الكابتور اللي بالفير، دونك كنقولوا بان هاد الكابتور 1 اي بلو رابيد كو هاد الكابتور. دونك هذه هي الكاركتيرستيك ديناميك اللي عندنا. دابا غندوزو لا تكنولوجي دي كابتور، واول حاجه غادي نشوفوها هما لي زيفي فيزيك كلاسيك. دونك هاد لي زيفي فيزيك كلاسيك كيدخلوا في لا كونستركسيون ديال بزاف لي كابتور. غنشوفو كيلكو زيكزامبل من بعد. غنبداو ليفي فيزيك الاول اللي هو ليفي تيرمو الكتريك. هاد ليفي تيرمو الكتريك شنو كيقول ليا؟ غناخد واحد الفيل مثلا مصنوع من واحد الماتيريو مثلا الفاخ الحديد، وغناخد فيل اخر من نوع اخر الكويفر باغ اكزومبل، يعني من ماتيريو اخر، وغندير هنايا واحد جونكسيون، يعني غادي نربطهم من هنايا واحد الجونكسيون، وغنجي الجونكسيون الاولى وغندير واحد طومبيراتور شود، مثلا هنا غنسخن، وهنايا غندير واحد طومبيراتور اخرى ديفيرونت على هادي تكون بارده عليها. مني كندير هاد العمليه كنلقى هنايا واحد الفورس الكتروموتريس يعني كنلقى واحد ديفيرونس دو بوتونسييل هنايا. دونك هذا افي فيزيك ناتوريل، يعني ما اليمونتي تما ما حتى شي حاجه، هادشي كيدار طبيعيا. غندوزو ليفي بيزو الكتريك. هاد ليفي بيزو الكتريك شنو كيقول ليا؟ كيقول ليا بان فاش كيكون عندي واحد الكريستال مصنوع من واحد الماتيريو بيان ديفيني، فاش كان ابليكي عليه انا واحد لا فورس كيعطيني واحد لا طونسيون وهاد كتكون بروبورسيونيل لهاديك لا فورس اللي طبقت. هادشي ديما توجور طبيعي، يعني راه ما كاين لا ما اليمونتي حتى شي حاجه. غندوزو دابا ليفي d'ainduction مانيتيك. هاد ليفي d'ainduction مانيتيك تقريبا راه هو البرانسيپ ديال الام سي سي ديال الموتور ا كورون كونتينيو. فهاد البرانسيپ شنو كنقولوا الا حضرات عندنا بي شون مانيتيك، والا حضرات عندنا فورس الثالث شكون هو الكورون. دونك الا حضرت لا فورس والشون مانيتيك بي غيتكريا لنا كورون، وهادشي اللي كنديرو كنابليكيو واحد الشون مانيتيك بي على واحد سبيغ اللي كندورها انا بواحد لا فيتيس اوميغا، هذيك هي لا فورس بالنسبه ليا، وغتكريا لي واحد الكورون هنا في هاد السبيغ،
وغتبان لي واحد ديفيرونس دو بوتونسيال هنايا هي او. لا لوا اللي كيديفيني هادي هو هاد لا لوا د لانس فاراداي او ايكال دي في سور دي تي. اي في لافان ليفي هول، هاد ليفي هول شنو هو؟ تقريبا نفس البرانسيب ديال ليفي d'ainduction مانيتيك. كيكون عندنا شون بي ولكن هاد المره عندنا كورون، ما عندناش فورس بحال هنا. هنا كانت عندنا بي وعندنا فورس تكريا لنا كورون. هنا عندنا شون مانيتيك بي وعندنا كورون، دونك غيتكريا لنا فورس. هادوك لي زيون اللي كيكونوا لداخل في هاد الماتيريو كيتابليكي عليهم فورس، والاتجاه ديال ديك الفورس سا ديبون على ديك لي زيون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كان بوزيتيف، لي بوزيتيف غيتجمعوا هنا، دونك لي بوزيتيف غيتجمعوا من هاد الجهه، واللي نيجاتيف غيتجمع من الجهه الاخرى. دونك هادو كاملين طبقت عليهم فورس انترن باش كل واحد اللي نيجاتيف كيمشي لديك الجهه واللي بوزيتيف كيجي لهنا. الا تجمعوا لي نيجاتيف في هاد الجهه واللي بوزيتيف في هاد الجهه، شنو معناتها؟ هذا راه ديفيرونس دو بوتونسيال اللي هو او. وفينالمون نقدروا نقولوا الا كانت عندنا لو كورون هذا كونستون وهاد الديمونسيون ديال هادي راها كونستون ديجا، نقدروا نقولوا بان ديك ديفيرونس دو بوتونسيال بروبورسيونيل لهاد لو شون مانيتيك بي.